القبض على أخو كهربا لاعب النادي الأهلي بعد خناقته مع رضا البحراوي لسبب أغرب من الخيال. مش هتصدق إيه اللي حصل بينهم، ويتطور الأمر إن هو يسبه ويضربه ويكسر له إزاز العربية بتاعته كمان. إزاي رضا البحراوي قبل على نفسه كده؟ أخو كهربا لاعب النادي الأهلي ومنتخب مصر كان سهران في باخرة على النيل في المعادي، وقام وضرب رضا البحراوي عشان ما ادالوش التحية أول لما دخل الباخرة، ما ضربلوش تعظيم سلام يعني، عشان رضا البحراوي يطلع على طول على اسم الشرطة ويعمل محضر في أخو كهربا لاعب النادي الأهلي. أخو كهربا بقى شايف إن الموضوع ده مش تمام بالنسبة له. رضا البحراوي حكى تفاصيل الخناقة اللي حصلت بالظبط، فقال إن هو كان بيغني في حفل على الباخرة على النيل، وبعد ما خلص الحفل بتاعه اتفاجئ بأخو كهربا ومعاه كام واحد بيشتموه وبيكسروا على إزاز العربية بتاعته. عشان يكتب في المحضر بتاعه جاب صحابه وشتموني وكسروا العربية بتاعتي. يا ترى شايفين اللي حصل ده ازاي؟ قولوا لنا تحت في الكومنتات.